السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن الفرق ما بين علي اكسبريس وامازون. طبعا معروفين الموقعين كسورس. لو انت بقى عايز تستعمل المنتجات بتاعت ده ولا ده الافضل اللي انت تستعملهم في الاي بي عندك في الستور بتاعك. طبعا كل واحد له مميزاته وله عيوبه، وخلينا الاول نبدا بالكواليتي بتاعت الاثنين. بصوا، سواء الكواليتي بتاعت المنتجات بتاعت علي اكسبريس ولا امازون، 90% من منتجات امازون هتلاقيها على علي اكسبريس وبنفس الكواليتي عادي. يعني 90% اصلا من منتجات امازون بتتعمل في الصين، فهي ما بتختلفش قد كده في الكواليتي. المشكله مش في الكواليتي بتاعت المنتج ده. طبعا لو انت جايب المنتج بتاعك من بياع كويس، فعلي اكسبريس عنده الريفيو بتاعه كويس. تمام. خلينا نتكلم في الشحن. طبعا انت عايز شحن سريع، هتقول امازون الناس في امريكا متعوده تاخد المنتج في يومين. تمام. برايم هتيجي انت تاخده في علي اكسبريس حتى بالاي باكت، هتقول لهم المنتج هيوصل لكم من 11 ل 21 يوم. محدش هيستناك المده دي كلها. تمام. في ناس هتستنى عادي، مش مشكله، بس نسبه المشترين اللي هييجوا يشتروا منك قليلين خالص عن النسبه اللي انت هيشتروا منك لو عايزين الشحن سريع. ده غير طبعا ان في ناس كتير هتكلمك بعد اسبوع اسبوعين وتقول لك فين المنتج بتاعي. حتى لو انت قايل ان الشحن بتاعك هياخد 21 يوم، برضه هيجوا يكلموك وبرضه هيتضايقوا. تمام. دي نقطه. الشحن وسرعته طبعا هنا معروف امازون سرعتها عامله ازاي. النقطه الثالثه، التشاينيز هوليديز. الصين ليها طبعا ليها اجازه، والاجازه دي بتقف حوالي اسبوعين ثلاثه، مش فاكر المده قد ايه، بس بتقف كميه كبيره من الوقت. محدش فيهم بيشتغل خالص خالص. تمام. الا يمكن 10% منهم، ده لو انت متفق معاهم مع السبلاير دوت ان انت تشتغل معاه في الاجازه والكلام ده كله. تخيل انت بقى عندك الستور بتاعك واقف كامل شهر ما مش عارف تشحن منتجات. طبعا انت خلاص هتحصل لك كميه مشاكل بالهبل على الاي باي مع الكاستمر بتوعك وكل الكلام ده كله. فشوف انت حر بقى، عايز تتعامل مشاكل ولا لا. طبعا لحد دلوقتي انتوا شايفين باجي على علي اكسبريس وبتاع. لو سعر طبعا علي اكسبريس كويس قوي. تمام. البروفيت مارجن بتاعه عالي. امازون انت كبيرك من 5 ل 15% بروفيت مارجن. علي اكسبريس انت ممكن توصل ل 20 و30% وساعات 50%. تمام. كويس قوي. بس جرب كده دلوقتي الشاينيز، الناس البائعين اصلا اللي في الصين ما بقوش بيبيعوا على علي اكسبريس بس، هتلاقيهم اصلا دلوقتي بيبيعوا على اي بي كمان. ده في منهم اللي خلاص بقى بينافس البياعين على امازون. يعني مشكله البرايفت ليبل بتوع امازون، الناس اللي هي بتعمل البرودكت بتاعها بنفسها وبتشتري المنتج وبتصنعه وبتعمل كل الكلام ده بنفسهم، ويتعبوا على المنتج وفي الاخر يلاقي واحد صيني نسخ نفس البرودكت وعمل كل حاجه وبيبيعه هو كمان بشحن من الصين في اسبوعين. هو امازون ذات نفسه ما يعرفش يمشيهم من على الليستنج بتاع ده موال تاني. بس تخيل هم ذات نفسهم عارفين الكلام ده، وعارفين ان انت بتكسب منهم من على اي باي وغيرك بيكسب منهم من على امازون وكل الكلام ده. هم عايزين يخشوا الماركت التاني ده. فهمت؟ فدي الفكره. طبعا مش هيعرفوا يخشوا بسرعه الشحن بتاعتهم، وان هم ما بيعرفوش يتكلموا انجليزي كويس ولحد دلوقتي، بس مصيرهم يعرفوا. وفي قدام هتلاقي فيه بقى مشاكل بتحصل بالنسبه للناس اللي بتعمل اصلا المنتجات بتاعتها وبتبيعها في اليو اس. بتاخد منتجاتهم من الصين، يصير الصين دول يكبروا. بس عامة الهوليديز دي قلناها، الكاستمر سيرفيس ما قلناهاش. هتتعامل مع الكاستمر سيرفيس بتاعت علي اكسبريس، مش هينفع اقول كلمة وحشة على الشانل، بس ما ينفعش. يعني انا اقول لك حاجة، هتاخد فلوسك تاني، دي حاجة مفروغ منها. لو المنتج ما وصلش للمشتري انت هتاخد فلوسك. تمام. بس هتاخدها امتى؟ انا دلوقتي لما بيجي لي ريتيرن على امازون ولا حاجه، باخد الليبل، باخد الريتيرن ليبل اللي هي ورقه الترجيع، باخدها في نفس الثانيه. تمام. بديها للمشتري والمشتري بيرجعها لامازون على طول، وخلاص كده باخد انا فلوسي من امازون في خلال يومين، وبرجع للمشتري فلوسي في نفس اليوم. تمام. علي اكسبريس بقى هتاخد الورقه منهم، ما فيش حاجه اسمها ريتيرن اصلا. معظم الوقت مش هيدوك ريتيرن ليبل دي اصلا. الحل الثاني اللي هم يدوك الريفوند. هيدوا لك الريفوند امتى؟ ممكن اسبوع اسبوعين على الاقل قبل ما القضيه تتحسب في صالحك والكلام ده، ويرجعوا لك المنتج بتاعك. تمام. انت ما ينفعش تخلي المشتري يستنى اسبوع اسبوعين قبل ما ياخد فلوسه. حاجه زي دي انت اي بي معاك بالظبط. بعد الريتيرن بوليسي الجديده اللي ظهرت، في قانون جديد اي بي عملته في السمر ابديت اللي فات، اللي هو خلاص بدا يتعمل الشهر ده. تمام. ان هو الريتيرن هتتقبل لوحدها اوتوماتيك. في ناس تعرف الموضوع ده وفي ناس ما تعرفوش. بس دلوقتي انت خلاص، لو انت الريتيرن بتاعتك حتى لو انت مش بتقبل، ايباي هتقبلها لك لوحدها.
واللي انت لو المشتري مختار ان السبب ايتم نوت از ديسكرايب، او اللي ده غلطان يعني عامه في سياسه الترجيع، حتى لو هو كذاب برضه هتقبل الريتيرن. المفروض اللي انت توصل له تحط ريتيرن ليبل في خلال يومين. لو ما حطيتهاش بيعملوا هم ريتيرن ليبل من عندهم، بيبعتوا العنوان بتاعك اللي ايا كان بقى العنوان اللي على البروفايل ايه، سواء كان في دوله تانية بقى، سواء كان في اليو اس. بس لو هو في عنوان في اليو اس متضاف على البروفايل هيعملوا ريتيرن ليبل على العنوان ده. الريتيرن كوست ثمن الليبل دي بقى المشتري مش هيدفع حاجه برضه، اي بي اللي هتوفر له ده هي اللي هتدفع له، هتاخد منك الفلوس دي، هتاخدها منك من الفاتوره اخر الشهر، هتضيف الثمن بتاع الليبل ده على الفاتوره. تمام. تخيل انت بقى مستني بتاع علي اكسبريس يديك ليبل او يرجع لك فلوسك عشان تحطها في الريتيرن، عشان تحطها للمشتري عشان يرجعها. قدامك يومين بالظبط وبعدها هتلاقي الاي بي بوظت لك الدنيا كلها. فامازون ذات نفسه يعني انا زي لحد دلوقتي في البرايم باخده في ساعتها الريتيرن ليبل. لو في بايع بيبيع على امازون دوت بياخد بيبقى ليه وقت عشان يقبل الريتيرن دي ويديك الليبل دي، ساعات بيعدي اليومين. فانت لازم تبقى على دماغه يعني، تقعد تكلمه اول ما تعمل ريتيرن ريكوست، تبعت له رساله وتقول له انا عايز الليبل او عايز اعرف ارجعها ازاي، المشكله في البتاع، ما تستناش يعني. تمام. دي حاجه اظن دي لوحدها كفايه اصلا بالنسبه للريتيرنز. عشان بس عادي لو انت البروفيت مارجن بتاعك عالي ومستعد ان انت تخسر، يعني مثلا انا عندي 3 منتجات بس من علي اكسبريس من ستور حوالي في 7000 منتج. 3 منتجات، الثلاثه كويسين والثلاثه السبلايرز بتوعهم كويسين قوي وبيشحنوا المنتج على طول، بس عندك من كل متوسط ثمنهم في الحدود $30. تمام. المنتج الواحد لما هتيجي تكلمه وتقول له انا دلوقتي بعد من كل 10 منتجات بيتباعوا من عندي منهم ممكن واحد منهم ما يوصلش، او من كل 8 واحد منهم ما يوصلش. الباير بيفتح قضيه المنتج ما وصلش، انا برجع له المنتج على طول. طبعا البايع دوت عشان كويس وانا منقيه كويس ومتعامل معاه قبل كده، هو بيقول لي اصلا لو انا رفعت على قضيه بيقول لي اقفل القضيه وانا هبعت لك ريبليسمنت، هيشحن لك المنتج ده للمشتري، يا اما هيرجع لي فلوسي. تمام. بس مش بيبقى في ساعتها، مش هيجي لي في خلال يومين. فانت لو معكش سيوله وما معكش فلوس ان انت تستنى بقى على منتج ولا حاجه، ده ولو حظك بقى طلع في الاول لان البايع ما كانش كويس وما عملش من اولها. يعني انا بقول لك انا من كل 8 بيجي لي واحده زي دي، تخيل انت حصلت لك من الاول، انت ذات نفسك هتتقفل من البيزنس ده. تمام. فانت عايز تاخد حاجه يعني حاجه كويسه، مش حاجه كل شويه متردد البايع دوت ممكن يبقى حلو ولا لا، ممكن يحط لي تراك نمبر ويبقى فيك ما اعرفش استعمله واسمه في الاخر مش هنشح حاجه، وتفضل قاعد مستني بالاسبوعين والثلاثه في الاخر المنتج ما يوصلش، وتيجي انت بقى تتكلم في البايع وترفع في قضايا وكل الكلام ده. الحاجه الاخيره السكيلابل بتاعه، يعني مثلا تخيل انت بقى خلاص كبرت بالستور بتاعك وعايز وخلاص بقى يعني انت عايز تخلي فيه شويه اوتوميشن في الموضوع. يعني الاوردرنج دي مثلا الاوردرنج هتيجي تخلي البايع يعمل اوردرنج للمنتج ده، بايع ايه، هتيجي انت دلوقتي هتعمل اوردرنج في حوالي 40-50 اوردر في اليوم. تمام. هتيجي تعملهم على علي اكسبريس، انت ذات نفسك هتلاقي نفسك بتقعد 4-5 ساعات في اليوم كل اللي انت بتعمله بتعمل اوردرنج. ما تفكرش ان الارقام دي قريب يعني صعبه وكده، تعرفوا توصلوا لها ال 40-50 اوردر 30 اوردر في اليوم. بس تخيل مفيش سوفت وير هيعمل لك الاوردرات من علي اكسبريس بفلوس، يعني مفيش سوفت وير هيعملها لك اوتوماتيك. تمام. فانت لازم تعملها بايدك، ومفيش حتى سوفت وير بيعمل كوبي بيست للادرس، فانت هتقعد تعمل كوبي بيست لكل ادرس وكل سطر في الادرس وكل اسم كل مدينه كل الكلام ده ل 30-40-50 اوردر. قول لي انت كده تعرف انت هتقعد اليوم كله بتعمل اوردرنج بس. تمام. دي حاجه. في امازون انا دلوقتي ما اعرفش اعمل اوردرنج للستور بتاعي، ما اعرفش انا اعملها بايدي، هتلاقيني اقعد 6 ساعات بعمل في اوردرات ولا حاجه، بدفع حوالي 15 سنت على الاوردر، مش مشكله. تمام. انت طبعا هتقول انا بدفع ممكن 10-15 دولار على الاوردرات بس في اليوم، بس بص الوقت اللي انت هتحطه في ده لو انت هتحطه في حاجه تانية هتعود عليك بايه. فهمت الفكره؟ نفس الكلام ده في علي، مش هينفع تحط كل الوقت ده في الاوردرات بس، بعد كده بص لقدام، ما تبصش ان انت تعمل تبيع بيعتين الكلام ده سهل في الاول، بس بص بقى لما هتكبر الستور بتاعك هتعرف تكبره مع علي، هتعرف تحط 1000 منتج من علي اكسبريس، هتعرف تعمل 50 اوردر من علي اكسبريس، انت ادرى بقى. انا قلت لكم المميزات والعيوب، انا مش عارف لحد دلوقتي هو المميزات بس البروفيت مارجن هيبقى اعلى في علي. انت بقى عايز بروفيت مارجن اعلى براحتك،
بس عشان في ناس كتير بتسال السؤال ده، وناس كتير بتخاف من المنافسه على امازون، عشان كده بيروحوا لعلي. مع انك هتروح لعلي، الصينيين برضو بيبيعوا على اي باي، وبيبيعوا بسعر اقل من اللي بيبيعوه على علي. وانتوا عارفين كده. فتخيل انت بقى هتنافس مين؟ هتنافسهم هم ذات نفسهم. فانت تنافس اللي زيك، اللي هو معروف انه دروب شيبر وبياخد المنتجات بتاعته منين، يعني كبير، معروف انت البروفيت مارجن بتاعه كام، معروف هو بيجيب فلوس منين، يعني معروف مش هيجيب حاجه. مفيش، بص يا جدعان، مفيش حاجه سيكريت في المجال دوت، او ان الدروب شيبر دوت سعره نازل في الارض بسبب ان هو بيكسب بطريقه غير شرعيه، او في حاجه سر في الموضوع. كل واحد معروف بيكسب ازاي، لو ركزت معاه هتعرف هو بيكسب من طرق معروفه. تمام. بس في علي اكسبريس مش هتنافس مين بقى؟ هتنافس السبلاير ذات نفسه على اي باي. اصل انت افضليتك ايه ساعتها؟ مش هتعرف تخلي اللوكيشن بتاعك بتاع المنتج دوت في امريكا، فاللوكيشن برضو بتاعك في الصين، السعر بتاعك هيبقى اعلى. واحد هو نفسه او سبلاير غيره هتلاقيه بيبيع على اي باي بنفس المنتج بتاعك بسعر اقل من بتاعك بالنص. تمام. مش هتعرف تنافسه. ده غير انت الحاجه الوحيده اللي ممكن تعملها احسن ان انت تعدل التايتل، عشان السبلاير الصيني مش هيبقى كويس في التايتل. بس دي مش ميزه، دي برضو صعبه قوي. فهمتوا؟ فيا ريت ده يكون افادكم. لو عنده اسئله، عندكم اي اسئله عن حاجه من اللي انا قلتها دي، اتفضلوا براحتكم في الكومنتات. تمام. شكرا.